دلال امه مشتاق اضمه يا دلال امه يا خدت قلبي ويا شلون شلون انسى يا خدت قلبي ويا شلون شلون انسى اني مكتوبه هو وابتني بهمه اني مكتوبه هو وابتني بهمه مشتاق اضمه يا دلال امه مشتاق اضمه يا دلال امه يا خدت قلبي ويا شلون شلون انسى يا خدت قلبي ويا شلون شلون انسى اني مكتوب اهوى وابتني بهمك اني مكتوب اهوى وابتني بهمك مع تحيات تسجيلات باسم الجراج حمص الزهراء تليفون 0944-347-713 أني مكتوب أهواك وابتني بهمك
معك يا ويلي